شجرة عملاقة جذورها في أعماق الجحيم، وقمتها فوق في آخر سما. أما فروعها ما بين الاتنين بتشيل ال9 عوالم. هتلاقي عليها من كل أنواع الكائنات، وكمان هي هتكون البداية لأيام القيامة. أول عملاق وأول إله وأول بقرة، ومن التلج والنار تبدأ الحياة. قصة بداية خلق الكون عند الفايكنج أو عند حضارة النورس. خليكم معانا. ظلام دامس ملهوش أول من آخر، وبرودة شديدة، نفس الشكل اللي تخيلته كل الحضارات لبداية الكون. لكن هنا كانت حضارة الفايكنج. تخيلوه انه ليه اسم جينون جاجاب، ومن الظلام ده اتوجد 2 من أول العوالم. العالم الشمالي وكان اسمه نيفلهايم، ده كان عبارة عن ظلام وجليد وضباب وكل ما هو متجمد. وعالم تاني في الجنوب وكان اسمه موسبلهايم. العالم ده كان لا يحتوي على شيء إلا الرماد والدخان والنار. العالم ده كان محاط بأسوار عالية، وكان على بوابته وحش كبير كان اسمه سارتر. سارتر ده كان معاه سيف ضخم من نار، كان بيحاول إنه يمنع بيه أي حد إنه يخرج أو يدخل للعالم بتاعه. وفي يوم من الأيام بدأ عالم نيفلهايم المتجمد بإنه يسيح نسبيا، وبدأ يظهر في العالم ده ينبوع مية. الينبوع ده فضل يتساقط لغاية ما عمل لنا 11 نهر. طبعا كانوا بيصبوا لأسفل، وأسفل ده كان الفراغ اللي ما بين نيفلهايم وموسبلهايم. تعالوا بقى نروح لموسبلهايم والنار والحمم البركانية. الحمم دي كانت بتفور من وقت للتاني، وكانت بتطلع النار والشرر اللي فيها لأعلى، وأعلى ده برضو كان الفراغ اللي ما بين نيفلهايم وموسبلهايم. اتقابلت الأنهار مع شرر الحمم البركانية، وبدأت تكون مناخ متوسط ما بين العالمين. ومن المناخ ده بدأ يتكون لنا أول 2 من الكائنات الحية، طبعا بعد سارتر. أول كائن كان عبارة عن عملاق ضخم اسمه يمير. كائنات العمالقة في حضارة النورس هي فصيل مهم وقوي لا يقل أهمية عن فصيل الآلهة، كانت بتتسمى جوتون، واللي منها بعد كده جت كلمة جاينت أو العملاق باللغة الإنجليزية. الكائن التاني اللي اتوجد مع يمير كان عبارة عن بقرة عملاقة. البقرة دي كان اسمها أودهومبلا أو أودوملا، ودي كانت بقرة بيخرج منها 3 أنهار من اللبن. طبعا ده كان الغذاء الوحيد ليمير. فضل يمير والبقرة بس لفترة من الزمن، لغاية ما في يوم من الأيام نام، وفي أثناء نومه بدأ يعرق، ومن العرق ده بدأ يتكون أبناء ليمير. صحي من النوم في مرة لقى 3 أبناء، ومن بعدها ومرة في مرة أصبح العملاق يمير عنده العديد من الأبناء. هو وأبنائه كان غذائهم الوحيد هم ال3 أنهار من اللبن اللي بيخرجوا من البقرة دي. أما البقرة فكان غذائها الوحيد هو مكعبات الجليد اللي موجودة في العالم المتوسط ده، لغاية ما في يوم من الأيام لقت مكعب من التلج الملحي، راحت عليه وبدأت تشرب منه. في أول يوم وهي بتشرب بدأ يدوب جزء من المكعب ده. البقرة بدأت تلاحظ إن فيه شعر ظاهر من المكعب، وفي تاني يوم بدأت تظهر راس. وأما في تالت يوم ونتيجة لذوبان الجليد بالكامل بدأ باقي الجسم يظهر، وده كان كائن من نوع تاني ما كانش عملاق، كان كائن اسمه بوري، وده كان أول الآلهة. بوري أنجب 2 تانيين من الآلهة، يعني مفيش مصادر كتير هو أنجبهم إزاي. أنجب بور وده كان ولد، وكمان أنجب بستلا ودي كانت بنت. بور وبستلا اتجوزوا وجابوا لنا أول 3 من الآلهة اللي هيبدأوا يعمروا لنا الكون. أولهم وأشهرهم على الإطلاق هو أودن، كبير آلهة تاريخ النورس، وكمان كان معاه الإله فيلي والإله في. ال3 دول فجأة قرروا إن هم خلاص مش عايزين فصيل العمالقة ده معاهم في الكون، وإن فصيل العمالقة ده كائن متدني، أما إحنا فآلهة وما ينفعش نعيش مع الكائنات الأولية دي. وبدأوا هنا يقرروا إن هم هيتجمعوا على يمير وهو نايم، ويحاولوا إن هم ال3 يقتلوه. وبالفعل راحوا وكتفوا يمير أثناء نومه وفضلوا يقتلوا فيه. أبنائه حاولوا يساعدوه، ولكن برضو ال3
آلهة قتلوهم. هنا 2 من أبناء يمير وبرضه كانوا ولد وبنت قدروا إن هم يهربوا من الآلهة، عاشوا في كهف من الكهوف التلجية دي وقدروا إنهم يحافظوا على سلالة العمالقة من الانقراض. يمير ده كان ضخم جدا تقريبا بحجم العالم، فبالتالي حاول ال3 آلهة إن هم يستغلوا كل جزء من جسمه ويبنوا بيه حاجة في الكون. أخدوا دمه وبدأوا يعملوا منه أنهار وبحار ومحيطات. أما اللحم فعملوا منه الأرض نفسها اللي بندوس عليها، ومن عظمه عملوا الجبال والتلال. أما من الأسنان فبدأوا يصنعوا الصخور، ومن الشعر بتاعه بدأوا ينسجوا الأشجار والأعشاب، ومن الرموش والحواجب بدأوا يعملوا الأرض الوسطى واللي عملوها مخصوص علشان يعيش عليها البشر فيما بعد. أما المخ فأخدوه ورموه في الجو، بدأ يطلع لفوق ويتكون منه الضباب والسحاب. أما الجمجمة فعملوا منها السماء نفسها واللي هتحافظ على عالم البشر أو العالم المتوسط ده. سابوا الجثة لفترة من الزمن. أثناء ما كانوا بيبنوا كل الحاجات دي بدأت تخرج من باقي الجسد ديدان، والديدان دي عملوا منها الأقزام. والأقزام زي ما قلنا قبل كده هي كانت برضو كائنات مهمة جدا في حضارة النورس، وكانوا متميزين بكفاءتهم الشديدة في صناعة الأسلحة، وعشان كده بقوا هم الوحيدين المتكفلين بصناعة كل السلاح. عملوا أسلحة مهمة جدا خلال تاريخ النورس، منها مثلا المطرقة الضخمة بتاعت ثور واللي بتقدر تدمر كل شيء قدامها، وكمان عملوا السلاسل بتاعت فينرير واللي اتكلمنا عنها قبل كده في فيديو الذئاب. نرجع تاني لل3 آلهة واللي انشغلوا ببناء الكون. بدأ واحد منهم هنا ينزل لعالم مسبلهايم، العالم السفلي اللي اتكلمنا عنه، وياخد منه شوية من شرر النار الموجود فيه ويطلع لباقي إخواته. وهنا بدأوا يحدفوا الشرر ده جوه جمجمة يمير، والشرر ده كان هو النجوم اللي بتنور السماء بالليل. بعد ما ال3 آلهة خلصوا بدأوا إن هم يفكروا ويبنوا لنفسهم مملكة مستقلة ويبقوا بعيد عن فصيل العمالقة أو فصيل البشر اللي هيخلقوه بعد كده. وبالفعل بدأوا يعملوا عالم اسمه أسجارد. العالم ده كان من ذهب وكان محاط بأسوار عالية، وكان ليه جسر واحد بس هو اللي بيوصل من وإلى العالم ده. الجسر ده كان اسمه بيفروست واللي تم بناؤه من قوس قزح. كمان بدأوا إن هم يعملوا عالم مخصوص للعمالقة يفضلوا عايشين فيه بعيد عن باقي العالم. العالم ده كان اسمه جوتنهايم. أما الأقزام فعملوا لهم عالم تاني مستقل وكان اسمه نزدافيلير، وطلبوا منهم كمان إن هم يتولوا مسؤولية حمل السماء. فكل واحد منهم راح في ركن من الأركان ال4 وبدأوا إن هم يحملوا السماء لآخر الزمان، وكل واحد منهم اتسمى على اسم الركن الموجود فيه، سواء الشمال، الشرق، الغرب أو الجنوب. وفي يوم من الأيام كانت 3 آلهة دول ماشيين على شاطئ من الشواطئ، بدأوا يلاقوا جذعين لشجر مرميين على الشاطئ. هنا قرروا إنهم هيخلوا جذع منه أول بشري ذكر، والجذع التاني هيكون أول بشرية أنثى، علشان يعمروا بيهم العالم الأوسط اللي بنوه واللي اتسمى ميدجارد. وهنا فعلا بدأ ال3 آلهة دول كل واحد وعلى حسب قوته يوهب الحياة للجذوع دي. بدأ أودن يديهم الحياة نفسها، أما الإله في فبدأ إنه يديهم الحركة، والإله فيلي بدأ يشكلهم ويديهم موهبة الكلام وكمان ال5 حواس، وكانوا دول أول بذرة لميدجارد. وبعد فترة من الزمان ولما أصبح البشر كتير بدأ واحد عادي من عامة البشر ينجب 2 من الأطفال. 2 دول كان فيهم حاجة غريبة جدا، كانوا مضيئين جدا بخلاف باقي البشر، بينوروا. وهنا بدأ أبوهم إنه هو يصنع لهم عربيات من الخشب ويجيب لهم حصنة تجر العربيات دي، وبدأ يطلعهم السماء. فأصبح واحد منهم هو القمر نفسه كان اسمه ماني، والتاني كان الشمس وكان اسمه سول. ومن هنا بدأ الناس يعرف يعني إيه ليل ونهار، وبدأ يتعاقب الشمس والقمر. كانت في ذئاب دايما بتتتبعهم، وهم دايما بيهربوا من الذئاب دي علشان تفضل الرحلة اليومية بتاعة الليل والنهار. لكن في يوم من الأيام هيقرب الذئاب دي وهيبدأوا ياكلوا من القمر شيئا فشيئا، والشجرة كمان هتبدأ تتزعزع من مكانها، والعوالم هيقعوا من على الفروع. لكن ايه هي حكاية الشجرة دي؟ كانت الشكل التخيلي اللي حاول يوصل بيه الفايكنج لأسئلة كتير ما كانش لاقي لها إجابة. ازاي الكون ده مترابط؟ ازاي كل الكواكب والعوالم ال9 دول مرتبطين وثابتين في مكانهم ما بيتحركوش؟ وازاي كل كوكب منه عليه كائنات مستقلة بس بيقدروا ان هم يتواصلوا مع بعض، وبيقدر كل منهم يروح من وإلى عالم آخر غير العالم بتاعه؟ كل دي أسئلة كانت إجابتها كلمة واحدة بس: Yggdrasil, tree of the world.
guardian of wisdom يجدرسل and fate also. شجرة الحياة عند الفايكنج. هما تخيلوا ان هي شجرة حقيقية موجودة، شجرة دردار ضخمة، وان هي موجودة في مكان ما في العالم هما مش عارفين فين بالظبط، وعشان كده كانت اي شجرة دردار بيلاقوها كانوا دايما بيتعبدوا ليها وبيعتبروها ان هي دي اللي ماسكة العالم كله علشان ما يفناش. اختيارهم تحديدا لشجرة دردار ده لان هي من اقدم انواع الشجر في العمر، بتعاصر اجيال واجيال، وعشان كده كانوا بيعتبروا ان فيها سر ما وان هي مصدر الحياة والكون. كمان كانوا بيعتبروا ان هي مركز للحكمة، اي حد عايز يوصل للحكمة والعلم بيروح عند الشجرة دي ولازم يضحي بحاجة غالية جدا عنده. وعشان كده في يوم من الايام الاله اودين قرر انه ينزل ويسيب اسجارد ويشنق نفسه على الشجرة دي، باعتبار يعني انه قدم روحه نفسها فداء للعلم اللي عايز يوصله. اودين فضل شانق نفسه عليها لعدة ايام لغاية ما رجع له الروح تاني، وهنا فهم ان الشجرة بتقوله كفاية كده، انت خدت ما يكفيك من العلم، ورجع تاني لاسجارد علشان يكون فعلا كبير الآلهة اللي عنده علم كل شيء. تعال نتخيل شكل الشجرة دي. الفايكنج قالوا لنا ان الشجرة ليها 3 جذور ضخمة، الجذور دي ممتدة في 3 عوالم مختلفة. اول جذر منهم ممتد في عالم نيفلهايم. نيفلهايم ده اللي اتكلمنا عنه قبل كده وقلنا ان هو عبارة عن جليد فقط وظلام دامس، والعالم اللي فيه الجذر الاول ده كانوا عالم الموتى، اي حد بيموت كان بيروح لعالم نيفلهايم. اما الجذر التاني فكان في عالم العمالقة جوتنهايم. العالم ده يعتبر ما كانش فيه اي حاجة مميزة، عبارة عن جليد وشوية عمالقة عايشين فيه، لكن الشيء الوحيد المميز هو كان بئر ميمير. ده كان بير الحكمة، كان في البير ده حكمة وعلم الكون، ويمكن هو ده اللي كانت بتستمد منه الشجرة علمها وحكمتها. وهنا كان المسؤول عنه شخص اسمه ميمير، هو الوحيد اللي مسموح له بانه يشرب من البير ده ويتعامل معاه مباشرة. وفي يوم من الايام جال ميمير ده الاله اودين وقال له انا عايز اشرب من البير ده، ولكن طبعا كل شيء بتمن. وهنا ميمير طلب منه عين من عينيه، وعلشان كده دايما اودين كان بيتصور بعين واحدة، اما العين التانية فكانت مفقودة. الجذر الثالث كان في اهم عالم من العوالم التسعة وهو أسجارد، عالم الآلهة. الجذر ده كانت أعماقه موجودة في بير ضخم في عالم أسجارد. جنب البير كان فيه بوابة لقاعة كبيرة، وكان بيعيش فيها 3 فاتنات من الإناث. ال3 دول كانت وظيفتهم إن هم يهتموا بالجذر ده ويحاولوا يحافظوا عليه من الجفاف ويفضلوا يرووه من البير ده. لكن في يوم من الأيام هيتشتتوا عن مهمتهم دي وهيبدأ الجذر فعلا إنه ينشف، وهنا هتبدأ الشجرة في الدمار. دول كانوا ال3 جذور بتوع الشجرة. تعالى بقى كده بشكل مختصر نقول ال9 عوالم اللي الشجرة شايلاهم ايه هما ومين اللي بيعيش فيهم. اول عالم هو الهيلهايم. هيلهايم ده هو عالم الجحيم، ده العالم اللي بيتحول عليه الموتى اللي اتكتب لهم الجحيم واللي ليهم عقاب لازم يمروا بيه. تاني عالم هو نيفلهايم اللي قلنا انه بيضم جذر من جذور الشجرة اللي كان عبارة عن ظلام وبرودة وبيضم الموتى. تالت عالم هو عالم جوتنهايم أو يوتنهايم وهو عالم العمالقة. ال3 عوالم دول على بعض بيعتبروا العالم السفلي أو عالم الموت. أما العالم الرابع فهو نيسدافيلير واللي زي ما قلنا إنه عالم الأقزام واللي بتتم فيه صناعة كل الأسلحة. العالم الخامس وهو العالم الأوسط أو ميدغارد، ده كان عالم البشر وكانوا الآلهة محوطينه بسور عالي وضخم عشان ما يتعرضش البشر لأي مخاطر. أما العالم السادس فكان مقسوم 2، عالم ألفهايم وده كان بيضم الجن ولكن الجن الطيب. ما تخافش مش هأذيك، أنا من الجن الطيب. واللي منهم الحوريات واللي كانوا بيقوموا بأعمال السحر الأبيض. أما العالم التاني فكان اسمه سفارتلهايم وده كان عالم الجن برضو ولكن الجن المظلم، الجن الشرير ما كانش بيقوم غير بأعمال السحر الأسود والظلام. العالم السابع هو عالم موسبلهايم وبرضو اللي اتكلمنا عليه كان عبارة عن نار وحمم بركانية، برضو بيعيش فيه عمالقة وهم عمالقة النار، وطبعا على رأسهم سارتر اللي واقف بسيفه على بوابة موسبلهايم. أما العالم الثامن ده كان عالم فانهايم. فانهايم ده كان الجنة، عبارة عن عالم من مروج خضراء وزرع وأشجار ونخيل وثمار ما فيهوش أي حاجة شريرة أو مظلمة، وفي العالم ده كان عايش إله البحر. نيجي لآخر عالم والعالم التاسع وهو عالم الآلهة أسجارد، وده اللي في قمة الشجرة فوق ومحاط بسور ذهب زي ما قلنا. والآلهة اللي كانوا عايشين في العالم ده اتسموا بالآيسر، والآيسر دول كانوا أودين
وزوجته وأبنائه. كمان كان في العالم ده قاعة شهيرة جدا وهي قاعة فالهالا. دي معروف إن هي فيها عرش كبير وعالي بيقعد عليه أودن، وبينتظر كل الشهداء اللي ماتوا في حروب، ويقعدوا يتسامروا ويشربوا الخمور وياكلوا من الفاكهة مع أودن. وده كان شرف عظيم كان الفايكنج دايما بيشجعوا بيه أبنائهم علشان يخوضوا الحروب وينتصروا فيها، لأن هم حتى لو توفوا هيكونوا مع أودن في الفالهالا. وطبعا الكلام ده كله هتلاقيه اتشرح بشكل مختصر في كتير من الأفلام اللي اتكلمت عن حضارة النورس، واللي كان أشهرهم على الإطلاق سلسلة أفلام مارفل اللي بتتكلم عن ثور ولوكي. Your ancestors called it magic, and you call it science. Well, I come from a place where they're one and the same thing. What is that? My father explained it to me like this, that your world is one of the 9 realms of the cosmos, linked to each other by the branches of Yggdrasil, the world's tree. Now you see it every day without realizing. Tell me more. So the 9 realms. Now there is Midgard, which is Earth. There's Alfheim, Vanaheim, Jotunheim, and Asgard. And that's where I come from. دي كانت الحدوتة بتاعتنا النهاردة. لو عجبتكم دوسوا على زرار السبسكرايب وكمان زرار الجرس. دمتم بخير.